النهارده هنضيف منتج جديد للمنتجات اللي احنا شرحناها قبل كده على صفحتنا. المنتج دي اللي هي الغسالة الونار. بالنسبة للبرامج مفيش أي زيادة عن بقية البرامج ولا أي حاجة، لا ثابتة. هي الاختلافات أحدث في إن هو الشاشة حاطط لي بيوضح لي، يعني مثلا أنا دلوقتي دوست غسيل، هو بيوضح لي هنا عند مستويات المية هو الغسالة بتعمل إيه. هنا كده عند مستوى المية بيوضح لي، بيقول لي إن الغسالة هتملى مية. الاختلاف التاني يعتبر اختلاف أحدث، الغسيل وشطف وعصر وتجفيف. في الانواع التانية كنت انا بفضل ادوس، لو عايز الغي غسيل اجي عند المفتاح بتاع البرامج او الوظائف، افضل ادوس لحد ما الغي. مثلا غسيل بس اجيب غسيل بس، شطف بس شطف بس، عصر بس عصر بس. مثلا اتنين غسيل وتشطيف مع بعض كان بيجي. ده في ميزة ان انا بتحكم في وقت الغسيل ووقت الشطف ووقت العصر، دي مش كانتش موجودة في التانية. التانية كانت بالبلدي كده يا ابيض يا اسود، ديت لا انا بحدد البرامج. يعني مثلا على سبيل المثال الغسيل اهو بيجي معايا 18 دقيقة ميني، هنا 15 10 زي ما انا عايز، 5 او لغيته خالص زي كده اتلغى. الشطف نفس الحكاية، شطف برضك